Alors, salam alaikum. بالنسبة la fonction distribuer l'énergie électrique, on va voir principalement. Alors, il a على هذا الطابلو. Voilà, le tableau. Alors, on a distribution tout ou rien. On va voir premièrement les contacteurs qui permettent de distribuer. هضرنا على l'isolation, هضرنا على la production في la vidéo اللي دازت. نهضروا دابا على les contacteurs. Alors, directement, je consomme un contacteur. C'est un préactionneur qui permet de distribuer l'énergie électrique et pour les moteurs. Alors, les contacteurs, le moteur. Alors, un contacteur, je nous connais un contacteur, une bobine. Oui, une bobine. Alors, lorsque j'alimente la bobine, il va créer un champ magnétique. Alors, le champ magnétique, il va commander les contacts. Quand tu vois la ligne, c'est-à-dire la bobine, il permet la commande les contacts. Alors, le premier contact normalement ouvert, normalement ouvert, normalement ouvert, normalement ouvert, normalement ouvert, normalement fermé, alors les trois كنسميهم les pôles de puissance. كنديروا هاد les trois كنديروا فيهم les phases. عندنا 3 phases au maximum. باش كناليمونتي لو موتور غندير هنا 3 phases. هما هادو les 3 phases ديالي. هذا c'est un pôle auxiliaire. هذا نقدر نحتاجو. ça marche. هذا c'est un pôle يعني هنا auxiliaire ثانوي. الا بغيتي تستعملو الا عندك مثلا شي ابليكاسيون فاش غتستعملو غنشوفو لابليكاسيون ديال هاد لو بول اوكسيليير. هادو لي بول اوكسيليير با بلوك داديجيف هادو كدير لهم كتزيدهم. الوغ الا رجعنا لهنا الكونتاكتور، الوغ الا حليناه على الانتيريور تقدر تقلبوا عليه سور انترنت. الوغ غتلقى ان كونتاكتور فيه اون بوبين ان غوسور كي فا remettre les contacts la position initiale. هنا كيكون عندي لي كونتاكت على الانتيريور، كيكون عندي لي كونتاكت. الوغ الا شريتي ان كونتاكتور غتلقى فيه 4 ديال لي كونتاكت، 3 ديال لا بويسونس وواحد اوكسيليير، ياك؟ يعني الا شريتي كونتاكتور بوحدو غتلقى فيه هو هذا بوبين 3 كونتاكت دو بويسونس واحد اوكسيليير. الوغ هادو غير كتزيدهم الا بغيتيهم، كتشري واحد البلوك فيه غير لي كونتاكت وكتجي تلصقو فوق. يعني فاش كتاليمونتي هاد لابوبين كتحرك هاد البلاستيكه هادي كتحرك كتدخل لداخل، كتجي نتا تحرك هادوك لي كونتاكت لي بلوك اوكسيليير كتلصقو على هادي. سيتادير الا تسدو هادو وبيان الا خدمت هاد لابوبين راه كتسد مع هادو لي برانسيبال مع هاد الاوكسيليير مع هادوك اللي غادي تلصق نتا فوق هاد لابارتي. مارش. الوغ الا جاب الله حتى جيتيهم مثلا في لي زوتوماتيزم نشوفو دي زابليكاسيون، نشوفو دي شيما فاش غيبان لك دي بلوك اوكسيليير. الوغ كومون ترافاي هاد لابوبين؟ الوغ هنا الشيما دو بويسونس اللي فيه دي بول دو بويسونس، الشيما دو كوموند. الوغ فاش غنبغي نخدم مثلا لو موتور كنجي كندير لاكسيون على لو بوطون بوسوار S1. الوغ اون فوا vous avez هنا l'alimentation ديال هاد لابوبين entre 0 et 24. Oui, l'alimentation ديال هاد لابوبين امتى غتاليمونطا la bobine lorsque j'appuie sur le bouton هاد لو بوطون S1 كندير عليه une impulsion. une fois كنسدو vous avez le passage de courant هادي il est alimenté. يعني هاد لابوبين KM1 سميتها KM1. فيما لقيت شي حاجه سميتها KM1 راهي لي كوموندي بهاد لابوبين KM1. الوغ اون فوا هاد لابوبين KM1 اللي اليمونتي اش غيطرى لهادو؟ هدا غيتسد، هدا يتسد، هدا يتسد، هدا يتسد، هدا يتسد، هدا يتحل. الوغ 13 14 هو هذا 13 14 هذا اش غيطرى ليه حتى وحده KM1 غادي يتسد. الوغ اون فوا كندير لاكسيون سور S1 لو باساج دو كورون هادي اليمونتي، هذا اش غيطرى ليه؟ غادي يتسد، غيولي لو كورون غيدوز حتى في هاد لو شومان. ديك الساعه واخا كنطلق هاد لو بوطون بوسوار كنطلقو كيرجع لا بوزيسيون انيسيال ديالو هو لوفيرتور، غيرجع اوفغير، غتولي لو باساج غيدوز هنا، غتولي هاد لا بوبين اليمونتي بهاد كا ام ان بهاد لو بول اوكسيليير. وي
الوغ شنو الدور ديال هاد لو بول اوكسيليير؟ كيدير هنا لو مانتيان. شنو هو لو مانتيان؟ يعني نتا الا بغيتي تخدم لو موتور كتجي دير غير اون امبulsion على لو بوطون، كدير غير واحد لامبulsion كتحيد اليد ديالك، ما كتشدش لو بوطون كتسنى لو موتور راه كيدور وكتسنى، لا كدير غير واحد لامبulsion كتحيد. يعني هذيك لامبulsion اللي كتعطي راه لي انغوجيستري او بيان الي مانتوني او بيان الي ميموريزي. شنو اللي كيميموريزيها؟ كيميموريزي هاد لو مونتاج هذا كيتسمى الكونتاكت دو مانتيان. اون فوا كندير لاكسيون على اس 1 هادي الي اليمونتي، هذا الي فيرمي. واخا كنحيد ديك الساعه اليد ديالي هنا غادا يبقى فيرمي طونكو هادي الى اليمونتي. يعني هادي هي اللي كتسد هذا سامارش. هادي طونكو الي اليمونتي راه هذا الي فيرمي، طونكو هذا الي فيرمي هادي الي اليمونتي. غتبقى اليمونتي طول لو طون. لو موتور راه كيدور فواحد لو سونس، كيدور فواحد لو سونس. امتى غادي تطفى؟ خصنا نديرو واحد لو بوطون داغي هنا اون سيغي غيكون نورمالمون فيرمي. اون فوا كنحلو ما بقاش لو كورون يدوز هنا، هادي الي ايتانت، هذا غيرجع لبلاصتو صافي. هادي غادي طفى لو موتور غادي يوقف. الوغ عندنا هنا واحد لو شيما، عندنا هنا واحد لو شيما مثلا نحاول نجبدها في اللوجيسيال. الوغ هاد اللوجيسيال ديال غيد دي زوتوماتيزم انا كنصحكم انه يكون عندكم سورتو في هاد الوضع دابا كتعلموا فيه مزيان. مثلا عندنا هنا ان كونتاكتور، وي عندنا كونتاكتور عندنا بوبين كي فا بيلوتي واحد لو كونتاكت. دونك كيوريك هنا لا بوبين، كيوريك لارماتور كي فيكس يعني انسي دو سويت. الوغ لوrsque جاكسيون هاد لو بوطون هنا لا بارتي هنا جو دو كوموند. الوغ لا بوبين لي اليمونتي كتكري واحد لو شون ماغنيتيك، كتجرب مع واحد لونتروفير و لي اللي غادي يسد هادوك لي كونتاكت. لو موتور يل ترافاي، ولكن في هاد لوكا ما عنديش لو مانتيان، كندير غير اليد ديالي. الوغ عندي هنا السيركوي دو كوموند. لا بوبين جينيرالمون يترافاي افيك اون فيبل طونسيون واحد 24 ou bien 12 ou bien ça dépend. وعندنا هنا لينيرجي دو بويسونس هي اللي كتاليمونتي لو موتور سوا مونوفازي ولا تريفازي. وي الوغ هنا مثلا اون فوا جاكسيون كناليمونتي هاد لا بوبين، كتلاحظوا هنا لي 3 بول دو بويسونس نورمالمون اوفير غادي تسدو، وهداك لو بول اوكسيليير 21 22 غادي يتحل. الوغ انا كندير وكنستعمل هنا مثلا هنا لو بوطون هاد اللي غادي تكون هنا ما درت فيهاش لي مانتيان، يعني خصني ندير لاكسيون باليد ديالي ونخليه مارش. الا حيدتو كيطفى لو موتور. راه فهاد لابارتي عندنا دي كونتاكت اوكسيليير كي سون كوموندي هنا، دي كونتاكت كي سون طومبوريزي. الوغ مثلا فاش كتاليمونتي هاد لا بوبين، هاد السامبول هذا سي ان كونتاكت طومبوريزي نورمالمون فيرمي. هذا سي ان كونتاكت طومبوريزي نورمالمون اوفير. هذا سي ان كونتاكت طومبوريزي نورمالمون فيرمي. وي الوغ فاش كناليمونتي هاد لا بوبين هذا غادي تسد، هذا غادي تسد، ولكن غادي تكون ماشي ما غاديش تسد، يعني غادي يحسب واحد لا طومبوريزاسيون واحد لو طون غادي تسد سامارش. غادي يحسب واحد لو طون، يعني واخا كناليمونتي هادي الوغ الا كان لو كونتاكت ديريكت غادي تسد، ولكن الا كان كونتاكت طومبوريزي يعني واخا كناليمونتي هاد لا بوبين خص يحسب واحد لا طومبوريزاسيون عاد غادي تسد. لا ميم شوز هذا غادي يحسب واحد لا طومبوريزاسيون عاد غادي يتحل سامارش. الوغ بحال مثلا هاد لو كونتاكت هذا فاش كنكليكي كتلاحظوه كياخد واحد الوقت عاد كيتسد. هاو كنحال كنكليكي كياخد واحد لو طون عاد كيتسد. لا ميم شوز بالنسبه لهذا. الوغ الي فيرمي اون فوا كندير لاكسيون كياخد واحد لو طون عاد كيتحل. وي الوغ لا انيسيال سي فيرمي، اون فوا كنكليكي عليه كياخد واحد لو طون باش كيتسد باش كيتحل. الوغ الا شفنا هاد لو مونتاج هاد لي زيليمون كاملين دابا غنشوفو لو ديماراج ديال لو موتور. الوغ هاد لي شيما هادي مهمه حيت ممكن كتلقاوه في الامتحان. مهم هاد الشيما هذا هو لو ريزومي ديال هادشي اللي شفنا قبل. Vous avez le moteur triphasé, vous avez l'alimentation, la ligne 1, la ligne 2, la ligne 3 triphasé. هادو sont les sectionneurs
كارت فيزيبل. هذا كائم 1 لو كونتاكتور الاول كائم 1، هذا كونتاكتور كائم 2. alors les deux contacteurs pour inverser le sens de rotation. alors الا تسد هاد لو كونتاكت كيولي هذه هي لا لين 1 لا لين 2 لا لين 3. ça marche. الا تسد هاد لو كونتاكت يولي هاد لا لين هي هادي وهذه هي هادي وهذه هي هادي. الا جا بلا تسد هذا غتولي هاد لا لين 1 هي هادي ولا لين 2 هي هادي 1 2 ولا لين 3 هي هادي. كنشوفوا هنا لنا واحد وجوج قلبناهم ولا بيرموتي ان 2. وهذا الشيء اللي كنديروه بالنسبه لان موتور 3 فاز pour l'inverser le sens de rotation. باش انفيرسي لو سونس دو روتاسيون ديال موتور تري فازي on va permettre deux phases. يا اما نقلب 1 او 2 ولا 2 و 3 ولا 3 و 1. alors الا سديت هاد لو كونتاكت كائم 2 هاد لو موتور يدور في واحد لو سونس، سديت كائم 1 لو موتور يدور في اوتر سونس. alors شنو درنا بين هاد لي دو مونتاج؟ في هاد الكائم 1 خدينا لي لين دخلناهم هنا ولكن في لاصورتي ديالهم قلبناهم. شتي هادي هاد جوج هادو قلبناهم. alors هذا c'est un disjoncteur. puis vous avez un relais thermique. alors هذه c'est schéma de puissance فيها لا isolation فيها لا distribution فيها la protection. alors هنا schéma de commande. alors الا بغيت ندور لو موتور في لو سونس الاول، alors اون فوا كنسد هاد لو سيكسيونور وقلنا لي سيكسيونور كنسدهم مانيولمون، نمشي نطلع هاد لي سونكسيونور. اون فوا كنسد لي سيكسيونور ك1 هذا يولي مسدود، ما عندناش مشكل في لي غولي تيرميك، يعني هذا راه مسدود. هذا هذا ديال لاغي، هذا هو لاغي كيكون نورمالمون فيرمي. لو سونس 1 و لو سونس 2. وي انا كتبت اس 2 اس 2، المهم لو سونس 1 هذا بور لو سونس 2. alors اون فوا كنسد هاد لو سيكسيونور هذا كيتسد معاه، وي ستادير غيولي هاد هنا كامل فيرمي. شنو بقى لهادي باش تشعل؟ بقى ليها واحد لامبولسيون على البوطون اس 2 على لو سونس 1. alors اون فوا كندير لامبولسيون على اس 1 هادي لا بوبين كائم 1 الي اليمونتي. فين هما لي كونتاكت اللي غيتسدو؟ تسدو بعدا هاد لي 3 كونتاكت كائم 1، وغيتسد هاد لو كونتاكت حتى هو سميتو كائم 1، وهذا حتى هو سميتو كائم 1. اش غيطرى لي؟ هذا غادي يتحل حيت نورمالمون فيرمي غادي يتحل. هذا نورمالمون اوفير غادي تسد، هاد لي 3 نورمالمون اوفير غادي تسدو كاملين مرتبطين. غنشوف هاد الشيما كامل فيما كانت شي كائم 1 راه لي بيلوتي بهاد لا بوبين كائم 1. راه كيبان ليا هذا وهذا وهاد لي 3 ça marche. alors une fois la bobine alimentée هذا il est fermé، يعني واخا نحيد لاكسيون على اس 2 هذاك لو مانتيان ديال قبيله هو هذا، واخا كنحيد لاكسيون على اس 2 كيبقى لو كورون دايز في هاد لو شومان هادي الي اليمونتي. لو موتور غيدور في واحد لو سونس. مثلا خدام واحد الساعه د المكانه ولا نص ساعه ولا نهار كامل بغيتي توقفو، واش غنديرو؟ الا بغينا نطفيو هادي اش غنديرو واحد لاكسيون على لاغي. اون فوا كنحل هاد لو شومان ما بقاش لو كورون غادي يدوز، هادي الي اتانت. اش غيطرى لهذا؟ غيرجع اوفير. اش غيطرى لهذا؟ غيرجع فيرمي. اش غيطراو لهاد لي 3 غيرجعوا اوفير. لو موتور غادي يوقف. ça marche. alors غنجي ندورو في لوطخ سونس، غنجي ندير لامبولسيون على اس 2. une fois كندير لامبولسيون على اس 2 vous avez le courant qui passe غيدوز في اس 2 غيدوز هنا هادي الي alimenté. une fois كائم 2 il est alimenté كاع فيما كان شي كونتاكت سميتو كائم 2 il est commandé بهاد لا بوبين. alors هذا اوفير غادي تسد، هذا فيرمي غادي تحل، هاد لي 3 ils sont ouverts غادي تسدو. لو موتور غيولي يدور في لو سونس اوبوزي. وي دابا شنو لوبجيكتيف فاش درنا هاد لي دو كونتاكت هنا هذا مع هذا؟ يعني الا كانت كائم 2 خدامه هاد لو كونتاكت هذا الي اوفير، يعني باش ما يجيش هادي كنديروها سميتها لو فيغوياج. لو فيغوياج سي بور لا سيكوريتي. الا جاب الله خدام هاد لو شومان خدام هاد لا بوبين يعني اوتوماتيكمون خدام هاد لو كونتاكتور ما خصش مازال هذا يخدم.
إلا جاب الله خدمتي مع هذا مع هذا، حيت هنا بدلنا لي دو فاز، راه يولي ان كور سيركوي، حيت هاد لي دو فاز قلبتيهم. إلا جاب الله خدمتي هذا مع هذا، غيولي لا فاز ان غتولي تقيس عندك لا فاز دو، غيولي ان كور سيركوي اونتر دو فاز. يعني خص إلا خدم هاد لو كونتاكتور خص هذا ما يخدمش، إلا خدم هذا خص هذا ما يخدمش. الوغ إلا خدمت هاد لابوبين هادي غتحل ليا هاد لو سيركوي، يعني هاد لو شومان ما عمرو غادي يخدم طونكو هادي خدامة. إلا خدم كائم ان غادي تحل ليا هاد لو شومان، هاد لو شومان تحل ليا هاد لو كونتاكت، هاد لو شومان ما عمرو غادي يخدم. يعني إلا خدمت هادي غتحبس هذا، تحبس هاد لو شومان. إلا خدمت هادي غتحبس هاد لو شومان. يعني إلا خدمت كائم دو واخا كنجي ندير لابيلسيون هنا ما غيطرا والو، حيت هادي هدا اوفير ما غاديش يدوز لو كورون. نفس الشيء إلا خدمت كائم ان واخا كنجي ندير لاكسيون على اس دو، هاد لابوبين ما عمرها غادي تخدم. Ça marche. هذا كيتسمى le verrouillage. Le verrouillage, c'est pour la sécurité, c'est très intéressant. Alors دابا هذا لو كونتاكت من غنجيبوه؟ كنجيبوه من هادوك لي كونتاكت اوكسيليير، وي لي الوغ الا لاحظتي دابا هنا هاد لابوبين هادي كائم ان شحال من كونتاكت فاش محكمة. هاد لي تخوا عندي هنا ثلاثة نورمالمون اوفير، وعندي هذا نورمالمون اوفير، وعندي هذا نورمالمون فيرمي. يعني واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة ديال لي كونتاكت. سامارش. يعني بحال جينا هنا غنلقاو ربعة، وخصنا السادس خصو يكون نورمالمون فيرمي. هو هذا نقدرو نخدمو به مثلا بهذا البلوك اديتيف. ناخدو ربعة نورمالمون اوفير، و لو سانكيام يكون نورمالمون فيرمي. سامارش. الوغ هادي لابارتي ديال لي كونتاكتور. و لو ريزومي هو هاد لو شيما هو اللي مهم اننا نعرفوه، ماشي مهم نعرفو لي بارتي ديالو، نعرفو هاد لو شيما دو كوموند حتى هو اللي كيفاش خدام. ولا المهم هو هاد لو مانتيان اللي كيدير ليك لو مانتيان ديال لامبولسيون، و عاوتاني هاد لو فيروياج بوغ لا سيكوريتي.